شارين بفلوس اول حاجه، وشارين قانونيا. الملكية ديالنا جالسة مؤسسات الدولة كامله. الا عندكم شي حل شوفوا مع بعضكم. انتم ما تقولوناش احنا ما شارينش قانونيا، انتم اللي عملوا قانون اللي يمنع المواطن ما يشريش مؤسسة الدوله، ولا شغلكم هذا. حنايا شارين قانونيا، ملكية قانونية كايزه المؤسسة ديال الدوله. اذا من حقي نبني ومن حقي نسكن. ما يمكنش انا نخليني 10 سنين ولو نكون اجنبي، ما نكونش مواطن مغربي. ما يمكنش، مستحيل مستحيل نبقى 10 سنين. وماشي غير حنا المواطنين المغاربة اللي هنايا، حتى المهاجرين اللي استثمروا المال ديالهم معنا وشراو قطع ارضيه. كاين اللي باغي يعمل مشروع، كاين اللي باغي يسكن باش يرجع لبلادو. خليتو. ما كانش المسؤولين سيدنا كنوجهوا لك، انت صاحب الشان العام، انت هو رئيس ديال الدوله، الله يجازيك بخير. انا كنوجهوا لك هذا ال message بان المسؤولين ما تواجهوش معنا، ما تواجهوش معنا نهائيا. كاين المسؤولين الزراويه ولا درتيها ولا جلسوا بي. صفقوا عليه، صفقوا عليه. وانا ما خايف، ماشي فوضاوي، ماشي فوضاوي، وكنبغي المغرب وباغي العيش.